For online education, contact us 3 to 554 to 5632. and subscribe to our channel. الرحمن الرحيم. الدرس الثاني. حروف الهجاء المركبة. ألف لام ألف لام ألف باء ألف لام ألف لام لام ألف لام لام ألف با لام با كاف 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 با كاف با كاف ألف كاف ألف با كاف تا تا كاف تا با تا ثا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف ثا ألف با سين يا سين نون سين تا سين ثا سين Subscribe to our channel.